كل سنة وسينا طيبة وبخير. كل سنة ومصر كلها بخير. في أجيال جديدة كتير عايزين ننمي جواهم احنا ليه بنحتفل بعيد تحرير سينا. احنا ليه بنقول لهم دايما ان سينا في القلب، وسينا هي جوهرة التاج لكل المصريين. ليه عايزين ننمي جواهم الوعي والولاء والانتماء بحب سينا، وان سينا دي جزء لا يتجزأ من حياتنا ولا يمكن ان نفرط فيه. عايزين دايما نهتم بان احنا نعرض دايما لاولادنا كل البطولات بتاعت ابطالنا من القوات المسلحة والشرطة واهلنا في سينا اللي دايما بيضحوا يقدموا حياتهم عشان تفضل سينا وتفضل مصر. كمان عايزين نشتغل على الاحتفال بسينا بان احنا كل سنة نفتح مصانع ونفتح شركات ونفتح مولات ونفتح مستشفيات ونفتح مدارس ونعمل نهضة تنموية عمرانية اقتصادية جبارة في سينا. هو ده اللي هيحقق الأمن والأمان والاستقرار. هو ده اللي هيخلينا نبقى دايما قدام العالم حاطين سينا في مكانها العالي الكبير اللي جوه قلوبنا وعلى راسنا من فوق. سينا مليانة كنوز، سينا مليانة شواطئ، سينا مليانة مواد طبيعية نقدر نعمل شركات تعدين تكسر العالم. سينا فيها حرف يدوية تقدر تغزو العالم. سينا فيها نباتات وزراعات زي الخوخ السيناوي والزيتون وزيت الزيتون يكسر العالم. سينا فيها كتير، فيها كتير كتير كتير. احنا محتاجين نعيد اكتشاف كنز سيناء واحنا بنحتفل بعيد تحرير سيناء، علشان نبقى دايما بنؤكد على وعينا وولائنا وانتمائنا واخلاصنا وحبنا لسينا. سينا اللي عاملة للناس اللي الناحية التانية قلق كبير، لان هم لما بيجوا يحللوا اللي بيحصل من المصريين عشان يحافظوا على سينا بينبهروا بيذهلوا. بيقولك المصريين دول مش ممكن نكسرهم. المصريين دول مش ممكن نيجي جنب سينا طول ما في 100 مليون مصري على وجه الارض بيتنفسوا وعايشين. مش ممكن. صورتنا واحنا ولادنا زي الاسود في سينا وهم بيحققوا النصر دايما وتطهير ارض سينا دايما من كل الاعداء. الصورة دي بتهز الدنيا، بتزلزل الدنيا، بتخلي الدنيا كلها تقول تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا سينا دايما وكل المصريين.